السلام عليكم، مرحبا بكم، رجع لكم فيديو جديدة. اليوم ما ثماش réaction، اليوم ثم حاجة officielle، حاجة نوع ال beef بسيكو ام وبيت بوي احلو وفي سيء تسكر ال beef. ما ثماش شكون رابح، ما ثماش شكون خاسر، الزوز طلعوا رابحين بالرسمي. اول مرة هذه نشوفها، الزوز طلعوا رابحين في ال beef. Normalement ساعات واحد يطلع رابح والاخر يطلع خاسر، لا، المرة هذه الزوز طلعوا رابحين. كيفاش؟ اي بابا نقول لك كيفاش. بسيكو ام هبط story على الانستغرام كاتب فيها: الاولاد، بيت بوي عنده شكون في حاله خطيرة برشا، ان شاء الله ربي يشفيه، والناس الكل تمشي تسيبورتي حتى بالكلمة الباهيه. اي بابا، مزيانه على الاخر، حاجة باهيه، لازم تسيبورتي العباد. انا ما عاد نحكي شيء في ال live ولا في ال interview حتى يرجع الموزيكا نتاعو. بابا، حاجة مزيانه على الاخر. بسيكو ام برسمي من ناحيتي انا انسان هذايا انا راني نعرفه من قبل، بسيكو ام راني نسمع له في الموزيكا نتاعو من القديم يا bro، من قاع الغاب كيما يقولون، فهمتني؟ برسمي عنده اخلاق محليها على الاخر، انسان متربي، انسان متواضع، انسان خدام يكتب، انسان مغروم بالكتيبه، ما يحطش في قلبه، موش جمل كما نعرفوا برشا عباد. بعديش المفيد، بيت بوي هبط لنا حاجة اخرى برجولية عجبتني انا، برجولية انا عجبتني من عند بيت بوي. طلع حالنا bro في خلي العباد تشوف. السلام عليكم، ما عنديش تليفون الليلة، نفسخها story. انا كتبت 4 minutes في diss track جديد اللي هو باش يهبط، diss track هذا اللي باش يهبط البسيكو ام، diss track هذايا direct clash البسيكو ام. طيشتهم بعد story بسيكو ام. تفاجأ، مش تفاجأ، هو برسمي كانت له حاجة باهية، ففهمتني؟ حاجة باهية. أنا بطبيعة حتى كان جيت في عوض بيت بوي حاجة باهية، شنو برجولية تبدا في فيديو شكون تقرا story كيك تفرح، فهمتني؟ بالنسبة لي تسكر ال beef وفي الموضوع على يا خاطر انا كان جيت في بلاصتو باش نعمل كيفو. بالطبيعة بيت بوي بوجولية كلمة باش نقولها، بيت بوي يعني نعرفه صحيح من قبل ما يبدا ال beef نعرفه، اما وقت بدا ال beef وسمعت الموزيكا متاع بيت بوي وتعمقت معاها، فهمت اللي السيد هذاك مش عنده مستقبل، عنده كيفاش نفهم لكم الولاد، عنده برسمي مستقبل واعر برسمي في الموزيكا، كان يكبش في راب ويخدم على روحه. بالطبيعة بعد الأزمة ذي اللي باش تتعدى ذي إن شاء الله، إن شاء الله اللي قريبه هذايا في السبيطار إن شاء الله يقوم لاباس ويرجع أحسن من العادة، يرجع يخدم لنا على روحه ويعمل لنا feat ما بينه هو زاد وبسيكو ايه، ما برسمي حاجة ممتازة على الآخر. وشت زوز كي اش قولك انت، بيت بوي بسيكو ام يعملوا feat مع بعض، ينجموا، خاطر هو بطبيعته بسيكو ام عنده برشا ستيلات، فهمت؟ يخدم لك على اي style، فهمتني؟ عادي عنده في راسه يخدم لك على اي style، انسان مغروم. وبيت بويا وبرسمي انسان كنت معنت معاه في ال beef، فهمت؟ السيد هذاك وبرسمي عنده في راسه مبقج، انسان مبقج، فهمتني؟ خاطر برسمي مشي باش نحكي على الاغلبية في تونس، ديما يشوفوا يدخلوا يشوفوا ال chaîne نتاعو، كان ال chaîne نتاعو طايحة راهو موش باهي، كان ال chaîne نتاعو طالعه باهي، فهمت؟ ناجح. وليه ليه ليه يا خونا، بطبيعته كيما قال بسيكو قبل، عادي تلقى واحد مثلا عنده 1000 abonnés والاخر عنده 100,000، واللي عنده 1000 تلقاه عنده يعني عرفت خير من اللي عنده 100,000، فهمتني؟ مش فايدة في الأرقام، فايدة في كي تسمع وكي تتمعن وكي تركز مع السيد هذاك. حصيلوا الولاد، وثم حاجة أخرى برسمي كان نقول لكم برسمي مش تبقى تضحك، برسمي تبقى تضحك عليه، تقول برسمي السيد هذا يخمك إيه، باي بابا، باي بابا نخمك إيه. من هما؟ والله نسيتها، فاني live بالضبط. قلت برسمي خذيت قرار مع روحي، قلت اي انسان باش يدخل في ال beef هذايا، خلي يعني عرفت يعني هو يعني باش يولي طرف ثالث، ثاني انا برسمي باش ندخل في الموضوع، خاطر ثم شكون، مش ثم شكون، buzz يا خويا، ثم معناتها يحبوا يزلبحوا، يحبوا يعملوا ال buzz هذاك، يحبوا يدخلوا رواحهم هذاكم. حاسيلو الاولاد، انا كنت الحكاية هذيك، قلت اي واحد او باش يتدخل او خسارة ليه، خاطر بعشرة باش يتسامحوا، هي هي ويتسامحوا الاولاد، هي هي ويتسامحوا بينات بعضهم، ورجعت المياه لمجاريها، وان شاء الله نسمعوا موزيكا مزيانه من عند باد بوي ومن عند بسيكو ام اللي وعدنا بالبوم. وينك يا بسيكو؟ يا بسيكو وينك يا خونا؟ يا خونا وينك يا خونا؟ خونا خلينا نسمعوا الموزيكا نظيفه، خلينا نسمعوا الموزيكا نظيفه. وكهو الاولاد، ان شاء الله تلاقوا في فيديو اخرى، خاطر انا برسمي ما كنتش نعمل حتى فيديو، حتى عرفت باقي نستنى في العام الجديد حتى اللي يدخل، فهمتي، باش نزيد خدمة أخرى، خاطر ثم موضوع آخر باقي نخدم عليه. إن شاء الله ربي يكون في العون إن شاء الله، خاطر راك تشوف محبس على اكسيونات، ما عادش كل يوم، وليت مرة في النهارين، مرة في 3 أيام، مرة في الجمعة، وكعبت كل مرة كيفاش. المفيد الولاد، كي سمعت الموضوع هذا قلت لازمني نعمل فيديو، مادام يكتيت عليهم انا، وبطبيعتي كنت محايد انا في الموضوع، ما حبيتش نقول لك لا انا مع ذا لا انا مع ذا، فهمتني، خليت كل شيء يمشي كيكا، خليت كل شيء يمشي كيكا. المفيد الاولاد، ان شاء الله نتلاقوا فيديو جديدة و réaction جديده، وما نسيكمش ماكس like على الفيديو هذيا، ودعمك الوحيد ليا. ماكش باش تمد لي فلوس، ماكش باش تمد لي فلوس يا اخونا، اعمل اشتراك ان انت جديد معانا، واعمل like و commentaire مزيان كيفك. الولاد، نخلوكم تويك اخونا، والسلام.